3 أدوية متواجدة في كل منزل قد تهدد حياة مريض الربو إذا قام في تناولها. أولا الأسبيرين المعروف بدواء القلب أو مميع الدم كما هو شائع بين الناس. ثانيا ديكلوفيناك الصوديوم وهو من أكثر المسكنات انتشارا في بلادنا. ثالثا البروفين المعروف بمسكن ألم الأسنان، حيث أن هذه الأدوية الثلاثة تسبب ضيقا في التنفس وتحريضا لهجمة الربو التي قد تكون مهددة لحياة المريض. لذلك ننصح مريض الربو بتجنب استعمال هذه الأدوية دون استشارة الطبيب.